أهلا وسهلا بكم محاضرة جديدة من محاضرات كورس الهيستوري تكن. أنا حسين عناد أقدم لكم هذا الكورس. محاضرة اليوم هي عن الكف اللي هي السعال. طبعا السعال موضوع كلش مهم، دائما ما نلاقيه خاصة بردات الإنعاش عندما يكون شخص مثلا عنده shortness of breathing أو chest pain، راح يكون غالبا الكف هي واحد من الأسوشيتد سيمبتوم مالته. فبهاي المحاضرة لازم نعرف شلون ناخذ الهيستوري مالت الكف، وشنو الأسئلة اللي لازم نركز عليها، وشنو النقاط الريسك فاكتور مالتها، وشنو أسبابها أصلا. زين، كتعريف للكف هي reflex action involving sudden nose explosion fear from the lung. يعني باختصار ان السعال هو اندفاع الهواء بشكل قوي من الرئتين على مود يخلص الجسم من شيء ما احتمال يكون عالق، او احتمال ان الشخص يكون مثلا عنده أسمة او ربو او اي شيء ثاني يخليه عنده هذه الكف. بكل الاحوال هي تخلي البيشنت uncomfortable، يعني تخلي الشخص ما مرتاح منها، فيروح يطلب الميديكال اتنشن. طبعا ملاحظة مهمة، إذا الشخص أو البيشنت يكون سموكر مثلا، أو عنده هيرت فيلر أو أسماتيك بيشنت، لازم نكتب هذا الشيء بالبداية. يعني unknown case مثلا unknown case of smoker، unknown case of asthmatic patient. وبالنسبة للسموكر مثل ما تعلمنا نحسب الباكير مالته وبالمعادلة اللي حكيتها بأول محاضرة. أوكي. important to ask if acute or chronic. إحنا من راح نسأل البيشنت نعرف يعني chief compliant مالته اللي هو الكف، راح نسأله ايش قد المدة مالته، ومن خلال هذا راح نعرف هو acute لو chronic. واكو sub acute اللي هي بين الاكيوت وكرونيك، 3 أسابيع ل 8 أسابيع، وراح نتطرق إلى هذه بالسلايدات الجاية. بالنسبة للديفرنشال دايجنوس مالته، هذين الأسباب اللي قدامك على بهذا السلايد على الشاشة هي كلها أسباب تخلي البيشنت عنده كف. اوكي، كاختصار لان حتى يعني مثلا تبقى متذكر هنا وما تبقى متذكر هنا، مو مهمات كلش، لكن يعني المعرفة مالت المطلوبة. باد كات توم، عندنا اكو البي ترمز الى برونكايتس او النيمونيا، وهذه حالات انفكشن. الاي هي الاسمى، وهذا هي حالة الربو. دراج مثل الاس اي انهبيتور، اوكي، هذه ادوية الضغط معروفة اللي هي تعمل على تقليل الانجيوتنسين كونفرتنج انزيم، تقلله. اوكي، مثال عليه الانتان بكلمة بريل. اوكي، فهنا كابتوبريل، اينالوبريل، وهكذا. يعني اي دواء مثلا تلقى البيشنت عنده ضغط وياخذ واحد من ادوية الضغط اللي هو نهايته بريل، كلمة بريل، فهذا واحد من الاسي انهبيتور اللي هو يكون مسؤول عن الكف ويعطي البيشنت يخلي عنده دراي كف. اوكي، عندنا كارديوجينيك كوسز مثل ماترال ستينوسيس، complete heart failure أو congestive heart failure أو aspiration، والتي بي والميليجنانسي. التي بي طبعا tuberculosis، ميليجنانسي يعني الكانسر، وأوثر مثل pulmonary embolism والثايرويد enlargement، كلهن هذين يسببن الكف. بالنسبة للمدة مالت الكف، إذا هي acute لو sub acute لو chronic، من خلال ما نسأل البيشنت على ايش قد صار لها، هذه القحة موجودة عندك. اوكي، فالاكيوت كف راح تمتد من اسبوع الى 3 أسابيع، وهذا احتمال السبب مالته فيروس انفكشن. سب اكيوت بعد ما ينتهي الجسم يعني يتخلص من الفيروس، احتمال تبقى عند القحة لمدة بسيطة، مثلا 3 أسابيع الى 8 أسابيع. اكثر من هيك هي تكون كرونيك كف. كرونيك كف هنا اكو مسبب اساسي لهذه الكف لازم نتخلص منه. المسبب الاساسي على مود نخلص من الكف اللي هي شيء ثانوي له، فمثلا نازل ديسيز، ريفلكس ديسيز، او الاسما او السي او بي دي. وطبعا راح انزل الفرق بين الاسما والسي او بي دي لانه كلش مهم بالقناة. واللنج فايبروسيس. بالنسبة للاسما هذا هو النورمال ايروي، نلاحظ هنا ان الدايمتر مالته كلش عالي، فهنا اكو مساحة كبيرة للهواء انه يروح يطلع ويرجع بالريسبيريشن. اوكي، بحالة الاسما مثل ما هو موجود هنا راح تكون الايروي متضيقة، تصير بها نارونج اوف ايروي، العضلات متقلصة وصايرة المساحة قليلة للهواء على مود العبور من خلالها. اوكي، فهنا الهواء راح يواجه اعاقة اثناء الشهيق والزفير، تنعكس على البيشنت بتايتنس وغيرها من الاعراض. وبالسلايد الجاي اعتقد انا كاتب الاعراض. جيد، هذه هي اعراض الاسماء اللي هي الربو.
rapid breathing لأن الدايمتر مالت البرونكاي صاير قليل، فهو يحاول إنه ياخذ يسوي respiration بشكل أسرع. shortness of breath، chest tightness، wheezing بسبب إنه wheezing بسبب narrowing of the airway، rapid heartbeat، والchronic cough احنا عرفنا هذا الشيء، و night time asthma episode. البيشنت من يجي مثلا وقت الليل إله راح يبدي يقح وراح يصير عنده القحة كل شوي، واحتمال حتى تصير interfere with sleeping. اوكي، يعني ما راح يقدر ينام من القحة، تستمر يعني مثلا للصبح والدورة تروح. أسمى تريجر، إذا الشخص مصاب بالربو، هذه الأشياء اللي قدامنا على الأقل واحدة أو اثنين من عندها راح تكون تسبب له النوبات مالت الكف. أوكي، الكف إبسود. مثال عندنا السموكينج، طبعا أغلب البيشنت الأسماتيك ما راح يقدرون يكونون سموكر. الإكسرسايز مثلا، مولت هذه اللي هي الفطريات، حبوب اللقاح، الانفكشن، الفود بعض أنواع الأطعمة، ميديكيشن، اكو الدست مايت هذا اللي يكون ويا الغبار، خاصة الصبح من شخص يجي يرتب الغرفة الصبح ويتعرض للغبار يصير عنده الاسماتيك ابيسود. الكولد اير والبيت، هذين الحيوانات يعني المنزلية مثل القطط وغيرها. pollution اللي هو التلوث، والستريس همات يكون واحد من التريجر مالت الأسمة. ask the patient، هنا هذا الجزء المهم اللي يعني كلش نعتني بيه. شنو نسأل البيشنت بحالة انه يكون اسماتيك او بحالة انه يكون عنده كفافة؟ اول شي واهم شي نسأل عليه الونست والديوريشن. نسأل البيشنت ايش قد صار لها هاي الكف موجودة عندك، وبدت مثلا تدريجيا لو فجأة صارت عندك. بعدها راح نسأل البيشنت productive or dry cough. إذا كانت dry cough يعني ما بيها سبيوتم ما بيها البلغم فنكتب dry cough وهذا هو نطلع قبل. أما إذا كانت productive cough يعني يطلع من البيشنت سبيوتم اللي هو البلغم، هنا لازم نسأل أسئلة. أول سؤال نسأله على الكولر of the sputum. أوكي، وهنا إلى دلالات. إذا كان clear mucus مثل ما نلاحظ على اليسار هذا يكون البادي ينتج حتى إذا كان healthy. إذا كان white mucus معناته اكو احتمال انه فيروس موجود. اوكي، يلو ميوكس هذه WBC الوايت بلود سيل من راح توصل لعند المكان، وهذا تدل يعني على الأغلب يعني acute onset of the infection. أما بالنسبة للجرين ميوكس فهذه WBC بقت لها مدة وحاربت الانفكشن وصار يعني لونها الأخضر، احتمال أكو من عندها كريات دم ماتت. أوكي، بعدها راح نسأل على التيست اند سميل. طبعا إذا البيشنت اعطانا ملاحظة أو نسأل عن الطعم والرائحة مالت السبيوتم لاحظت إنها كريهة أو غريبة شوية، إذا لاحظ إن أكو بيهن غرابة فنكتب فال تيست أند سميل يعني على الوصف مالت السبيوتم، وهذا يدل يعني على الأغلب إن البيشنت عنده أنيروبيك انفكشن يعني بكتيريا مثلا لا هوائية هي اللي تسبب الرائحة الكريهة والطعم الكريه. أوكي، الاماونت نسأل البيشنت عن الكمية السبيوتم اللي يطلع من عنده، إذا كانت صغيرة مثلا بحجم ملعقة الشاي، أو إذا كانت مثلا كبيرة copious amount اللي هي تكون على حسب أو شلون نسميها تي كاب جلاس الشاي. أوكي، أو استكان الشاي. فهنا مثلا إذا كانت كمية يعني كلش كبيرة مثلا 2 كاب أو غيرها فنكتب هذه الشيء، أو إذا كانت مثلا 1 تي سبون أو half of تي سبون نكتبها. طبعا الاماونت each day نسأله على هذه الكمية كل يوم، مو يجي مثلا اليوم وامس يقول لنا على الكمية مالتن. بعدها contain blood or not، نسأل البيشنت هذا السبيوتم البلغم اللي يطلع يحتوي على الدم لو لا، ونسأل عن الكونتنت اوف ذا سبيوتم او الشكل يعني مالت السبيوتم. اذا كان مثلا warm like ويكون كلير هذا احتمال انه اسمه. اما اذا كان يحتوي على solid material يعني اجزاء صلبة فهذا يروح بال الشخص المتلقي يعني اللي جاي يسمع من عندنا الهستري يروح باله أكثر لعند النكروتيك تيومر، أو إن البيشنت يعني صار عنده inhaled للفورين ماتيريال. بعدها راح نسأل البيشنت عن الفريكونسي، كلش قد تجيك الكف هاي، كلش قد تجيك يعني القحة. أوكي، بعدها نسأل عن التايمينج،
إيش وقت تجيك القحة باليوم أكثر شي؟ فمثلا إذا كانت تجي بالليل أكثر شي وتصير عنده يعني تخرب النوم عليه، فهذه احتمال تكون أسمى اللي هي الربو. وإذا كانت تقل بنهايات الأسبوع، يعني أوقات مثلا الجمعة والسبت تقل، فهذا احتمال تكون occupational أسمى. يعني شنو؟ يعني المكان اللي هو يشتغل بيه واحد من التريجر مالات الأسمى اللي موجودات تخلي الشخص يصير يقح أكثر. أوكي. أو احتمال مثلا إنه يشتغل بمكان نجارة أو حدادة يتعرض لأشياء معينة تخليه يقح أكثر. occur during or after slowing of liquid. هذا احتمال يعني شلون تصير؟ مثل هو بعد ما يشرب السوائل، هذا احتمال يكون neuromuscular disease. والسي او ار دي اللي هي مثل الجاسترو اسوفيجيال ريفلكس ديسيز او كرونيك نيسل ديسيز، هذا تكون داي تايم كاف. انت هنا سؤالك بس مجرد تسأل البيشنت ايش وقت تجيك القحة، يعني على طول اليوم لو بوقت محدد، وها هي. بعدها الساوند، الصوت مالت القحة مالته. إذا كانت يعني ويزنج فيها صفير، فهذا احتمال COPD أو أسمى، وعرفنا يعني سبب الويزنج الصوت الصفير شنو. سترايدر احتمال يكون عنده lung inflammation أو infection أو tumor، فسترايدر معناها الصرير. الهورسنس فويس اللي هي يكون الصوت بيبحى، احتمال هذا يكون lung cancer مثلا، أو احتمال يكون أكو recurrent laryngeal nerve يكون يعني جاي يتضيق عليه بواسطة هذه الكانسر أو التيومر، فيصير paralysis للفوكال كورد. أوكي. والمسل ويكنس ما تسبب هذا الشيء. بعدها راح نسأل البيشنت على aggravating or relieving factor، نقول له شنو الأشياء اللي تزيد هذه الإبيسود مالت الكف. فمثلا التعرض للهواء البارد، الكولد اير، الألرجين، الأشياء تسبب الحساسية، الدست، الغبار، والإدرار. ونشوف relieving factor، نقول له شلون ترتاح أكثر. مثلا من تاخذ الميديكيشن الأدوية ترتاح أكثر، تصير عندك relieving لو لا، ونكتب هذا من relieving factor. وإذا ماكو نكتب no relieving factor مثلا أو no aggregating factor. بعدها نسأل عن associated symptom. إذا كان عند البيشنت hemoptysis اللي هو من يقح يطلع ويا دم، فهذا احتمال أكو TB أو كانسر. وإذا كان عند البيشنت associated symptom مثلا shortness of breath اللي هي breathlessness، يضيق بالتنفس، هذا احتمال عند البيشنت heart failure. وإذا كان fever احتمال عنده infection. وإذا كان عنده chest pain نسأل البيشنت على مكان chest pain وغيرها من الأسئلة على حسب سقراطيز اللي أخذناها بالمحاضرة الأولى، ونكتب هذه الأشياء بالتفصيل. وإذا كان عند البيشنت همات فقدان للوزن احتمال كانسر أو TB. أخير شي ملاحظة مهمة اللي هي لا ننسى نسأل البيشنت إذا هو ياخذ ACE inhibitor، لأن هذه ال ACE inhibitor تعطي أو تخلي عند البيشنت dry cough كسايد إفكت إلها. أوكي. لهنا تنتهي المحاضرة، أتمنى تكونوا استفادتوا، وشكرا لكم.